شكون اللي كيعرف هاد الفاكهة هادي؟ انا اول مره، ماشي يعني اول مرة كنشوفها، ولكن غير ما عمري جربتها. قلت غنجربها معكم. عصير بالحليب اولا بالليمون. دابا غنديروه بالحليب نشوفوا كي داير. هي هكا كتباع، دايرة بحال الكرموس وكتنقى بحال الهند، بحال الشكل ديال الهنديه، وحمراء من الداخل بزاف. انا نقيها وغتشوفوها، نشوفوها جميع، وغنديروا عصير بحليب ونجربوا كي كيجي المذاق ديالها. واللي فايت مجربها يقولها لي في ال commentaire. غنقيوها. هانتوما كتشوفوا انا كنقيها عادية هكا بالموس، غير هي كتقاصحه شي شوية في التنقية. نقيت بعدا وحده قبل. نقسموها على جوج. المهم هي في الشوفه ديالو، في التقطيعه ديالها قاصحة، يعني بحال شكل الهندية، فيها دوك الحبيبات هما اللي كيبانوا لكم، الحبيبات بحال ديال الهندية. غنقي القياس اللي غندير مع الحليب. شو يديك كترد لي يدين حمر، يعني راه هذه زوينة للفقر الدم، شي حاجة زوينة بزاف. يعني اللي عندهم فقر الدم راه مزيانه ليهم. هي كان من غير من اللون ديالها، اللون ديالها بحال الباربو، اكثر من الباربو. غنكملوا باش نديرو نخلطوها مع الحليب. شي راها دايرة بحال الهندية. انا لقيتها عادي في الاول هكا بالموس، ندير لها التقطيعه ديال النقية ديال الهندية. شي يدي كيولاو بعدا، يعني هكا خصها تنقى. المهم حنا كنجربو كاملين. هذا هو التنقية ديالها، يعني بحال كتنقي الهندية، هي ما فيهاش الشوك، الشوك اللي في الهندية ما فيهاش. المهم راه بحال الهندية هكا كتحس بها من كنقبطها هكا في يدي، راها بحال الهندية في هذوك العظيمات. ها هما العظيمات كيبانوا لكم، وكتطلق الماء بزاف احمر. هذه مفيدة اللي عندهم فقر الدم. صافي غنخلي غير هاد الكمية هادي، غنطحنوها مع الحليب، غنديرها هنا في الكاس ديال الخلاط الكهربائي. صافي غنضيفوا الحليب الكمية اللي غنطحنوا فيها. صافي ضفنا الحليب، شو كيولى بحال الشكل ديال داك المشروب رايبي. صافي غنطحنوه هكا بلا سكر، ندوقوا المذاق ديالو كي داير، عاد نشوفوا واش خاصو السكر ولا لا. صافي طحناه، غنصفيوه نشوفوا داك العظيمات واش طحنوا، يعني باقيين. هانتوما كتشوفوا العظيمات ديالو. غنكبو شوية في الكاس وندوقوا الحلاوة ديالو واش خاصو السكر ولا ما خاصوش. بسم الله. حقا المذاق ديالو زوين، بحال كتحسوا بحال فيه الزبدة ولا شي حاجة ميدمه، زوين هكا بلا سكر تقدروا تشربوه. الا بغيتوا تضيفوا له السكر ضيفوا له، يعني هكا راه بلا سكر. تجربه زوينة درناها جميع وتستاهل، الحقيقة تستاهل تجربوه حتى نتوما، واللي جربوا يقولها لي في ال commentaire. كنتمنى تجربوه وبالصحه والراحة.